السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته متابعي الأعزاء، صباح الخير عليكم، إن شاء الله تكونوا بخير ونهاركم زين. تلبية لرغبات جميع المتابعين، لأني لاحظت عدة رسائل في الفيسبوك بعثوهم لي في la page نتاعي، ولقيت بعض الاشخاص ثاني كومونتاو لي في la chaîne تاعي في اليوتيوب، قالوا لي خويا رستم ماذا بيك تشرح لنا المنصة تاع الاسطورة. وتلبية لرغبات جميع المتابعين يا خوتي ندير لكم رايكم، واليوم جبت لكم شرح منصة الاسطورة. قبل ما نبداو كالعادة ما تنساوش ب l'abonné، ما تنساوش بال like، وهاي ندخلوا في شرح المنصة نتاعنا. كما راكم تلاحظوا يا خاوتي، هذه واجهة المنصة نتاعنا، منصة الأسطورة ولا Gift of Legacy، معناها هدية الأسطورة. كما راكم تلاحظوا هنا عندنا مجموعة من الأشخاص باللون الأسود، وهنا كاين أشخاص ولا كاين خانات فارغة باللون الرمادي. كما راكم تلاحظوا مكتوبة gifter معناها المهدى. وكما راكم تلاحظوا هنا في الواجهة كاين شخص وحيد باللون الأصفر اللي هو أنا كما راكم تلاحظوا، وهنا كل دائرة باللون الأسود. انتم يا خوتي كما تسجلوا أول مرة راح يظهر عندكم باللون الأصفر، لكن الدائرة هذه راح تكون باللون الأحمر. علاش باللون الأحمر؟ لأنه المنصة هذه تعتمد على ال versement، يعني لازم تدير فيها إيداع ولا تدير فيها شحن بنسبة ولا بمبلغ 600,000. باش نكون واضحين، المنصة هذه لازم تدخل فيها ب 600,000. على بالي راكم تسألوا وتقولوا 600,000 هذه شكون راح يديها. هنا كما راكم تلاحظوا يا الخاوة في الفريق نتاعنا في النص تاعو كاين شخص اسمه نهال، ولا الطفلة هذه اسمها نهال، راهي مزوقة هنا كما راكم تشوفوا باللون الأحمر، داروا لها واحد ال motif. كي تلقاو الشخص هذا في المنتصف معناها هذا هو الأسطورة، والأسطورة هذا كي تدخلوا نتوما جدد راح تفرسيو له 600,000، يعني تحكم بلاصتك هنا و600,000 هذه تديها نهال. وكل شخص يدخل المنصة هذه يعني يولي في الخانة الرمادية هذه يفارسي 600,000 للأسطورة، يعني احسبوا نتوما 8 في 6 تولي عندكم 4,800,000. 4,800,000 هذه راح تديها الأسطورة. بعد ما تديها الأسطورة هذه يا خاوتي راح تخرج من الواجهة خلاص، ولا تخرج من المنصة، وبالتالي راح تولي يا فاتي يا تولي يا حوتة هذه هي في النص وتولي هي الأسطورة. وكل شخص جديد يدخل المنصة هذه راح يولي فارسي للأسطورة الجديدة، يعني تبقى بطريقة دائرية وتبقى الحلقة تدور. إن شاء الله تكونوا فهمتوني. بعد ما فاتي هذه والحوتة تولي أسطورة، نجاة هذه ولا رستم ولا سعيدة بركاني ولا نصيرة راح تولي هنا، يعني كي تكمل الأسطورة خدمتها راح نرجع أنا أسطورة ولا يرجع واحد من الأشخاص هذو أسطورة. إن شاء الله تكونوا فهمتوني. نفترضوا أنك أنت وليت أسطورة دركا، واش المطلوب منك؟ المطلوب منك أنك تستدعي أشخاص ولا الفريق نتاعك يستدعي أشخاص، يعني بطريقة تعاونية، ما كانش واحد يخليك مطايش في ال groupe هذا، يعني الطريقة هذه راح تكون تعاون بيناتكم. عليها سماو المنصة هذه منصة تضامنية ولا منصة تعاونية، لأنه مستحيل شخص راح يخلي الأسطورة هذه تطيح en panne، يعني لو وصل لهنا automatiquement راح يبدا يستدعي اشخاص اخرين، والاسطوره هذه راح حتى يستدعي اشخاص اخرين. الاسطورة حابة تتهنى تدي 4,800,000، وانت حاب تقدم هنا باش تدي 4,800,000. ان شاء الله تكونوا فهمتوني يا خاوتي. اما للناس اللي تتساءل وتقول كيفاش راح نفاسي للاسطوره هذه، كما راكم تلاحظوا كي تضغط على الخانة تاع الاسطورة ولا تضغط على اي خانه تاع شخص موجود في المنصة هذه، راح تلقى موجود الرقم تاعو وتلقى الايميل تاعو، تقدر تتواصل معاه. ولا كان طريقة أخرى واللي هي تتصل مع الشخص اللي استدعاك في المنصة هذه. كيفاش راح ديرها؟ نضغط على الواجهة نتاعي ولا نضغط على الحساب نتاعي، كما راكم تشوفوا مكتوب inviter حوتة 31، معناها الشخص اللي استدعاني في المنصة هذه هي حوتة. وراحت حوتة؟ هذه هي حوتة، dédicace الحوتة. حبيت من التذكير يا خاوتي انه الشخص هذا ولا المرأة هذه فارسات لي مسكينة 600,000، ربي يذكرها على خير وكثر خيرك يا اختي حوتة. ما نعرفهاش الطفلة هذه من وهران، dédicace الناس وهران. على كل حال كما قلت لكم نضغط على الشخص هذا اللي استدعاني اللي هي حوتة، هذا ال numéro نتاعها نتصل بها نقول لها حوتة اختي حاب نفارسي للأسطورة، هي راهي déjà en contact مع الأسطورة هذه ولا en contact مع نهال. حوتة هذه واش دير يا خاوتي؟ تعطيني CCP تاع الأسطورة، نفارسي انا للأسطورة هذه في CCP ونبعث الوصل تاع ال versement لحوتة، حوتة تبعثوا للأسطورة والأسطورة تكونفيرمي الرقم تاعي ولا تكونفيرمي الحساب نتاعي باللي راهم فاعل. انا كما راكم تشوفوا يا خاوتي راهم فاعل باللون الاسود، كما قلت لكم كي يظهر عندكم باللون الاحمر معناها الشخص هذاك ماهوش مفاعل ولا ماهوش مفارسي في المنصة هذه. حبيت من التذكير يا خاوتي ولا نصيحة، اي شخص يخدم في المنصة هذه بعد ما يولي أسطورة وينسحب منها، انا ننصحه انه يعاود يرجع. باش يدعم جميع الاشخاص اللي موجودين في المنصة هذه، وبالتالي تبقى الحلقة تدور وكل شخص يبقى يستفاد. انت كي تدخل جديد هنا تفارسي 600 الف اخرى، ومن بعد تولي تطلع بشوية بشويه، تزيد ترجع اسطوره، وكل شخص فيكم هنا راح يبقى تتعاود الدائرة والحلقة تدور. ان شاء الله تكونوا فهمتوني. اما بالنسبة للاشخاص اللي حابة تستدعي ناس، حبيت نقول لكم انكم كي تكونوا في الصف الثاني هذا ولا تكونوا في الصف الرابع ما تقدروش ديروا دعوه. كما راكم تلاحظوا يقول لك you have not invited two people، معناها ما استدعيتيش اثنين من الاشخاص. le lien d'invitation يا خاوتي ولا رمز الدعوة راح يكون صالح مرة واحدة فقط لكل شخص. راح تمدولك الاسطورة هذه، تتواصل معاها، تقول لها اختي نهال اعطيني رابط الدعوة ولا رمز الدعوة باش نستدعي شخص اخر للمنصه هذه. تعطيك هي واحد الرابط، انت دير له copier، تروح للشخص اللي لقيته حاب تنضمه للمجموعة هذه، تبعثه له يسجل باسم الحساب هذا. كي يسجل منه راح يضاف في الخانة الجديدة هذه اللي هي gifter ولا باللون الرمادي، راح يضاف شخص جديد في الفريق نتاعكم. وبنفس الطريقة الشخص هذا يفرسل هذا، وهذا يفرسل هذا، ولا direct الشخص هذا يفرسل هذا. ان شاء الله تكونوا فهمتوني يا خاوتي، ان شاء الله تكونوا استفدتوا مني. اما بالنسبة للرسائل بين الفريق هذا راح تكون موجودة وهي في الخانة هذه، كما راكم تلاحظوا مكتوبة open board chat. نضغطوا عليها ضغطه واحده. هذا هنا يا خاوتي كما راكم تشوفوا رانا نحكيو في بيناتنا، قلت لهم يخصني رابط باش نسجل الاشخاص. ناصرة ريبوندات لي كما راكم تشوفوا، ركزوا لي على حرف الياء في الاخير وين سجلي، يعني ردتني مراة. علاش في رايكم يا خاوتي ردتني مراة؟ انا نجاوبكم على السؤال هذا، انه في منصة الاسطورة وفي جميع مواقع التواصل الاجتماعي تلقى نساء يقول لك اذا انت راجل ما تنضمش معنا في المجموعة هذه، نظرا لأنه المنصة هذه يسيطر عليها أكبر عدد من النساء. في الفيسبوك تلقى أي طفلة تبارطاجي في المنصة هذه وتشرط تقول لكم أنه الفريق نتاعها حبوا يتكون من النساء فقط، يعني هي من حقها. ولكن بما انه هذه المنصة كما قلنا تعاونية، خليوا الفرصة ثانية للرجال انهم يستفادوا من المنصة هذه ويربحوا شوية دراهم يا خاوتي. هذا هو الدرس تاعنا تاع اليوم، ان شاء الله تكونوا فهمتوا عليا وان شاء الله تكونوا استفدتوا. اي واحد فيكم يواجه مشكلة ولا مازال عنده سؤال حول المنصة هذه يكتب لي في commentaire ولا يبعث لي message في la page تاعي في الفيسبوك وانا نجاوبه ونريبوندي له في الحين. خوتي خواتاتي، نبقى غير نقول لكم اتهلاو في رواحكم و bon courage ان شاء الله.